عشاق القهوة والحلويات السريعة، الترمسو الإيطالي بس احنا هنعمله بطريقة مصرية. المكونات كلها موجودة من البيت وبطريقة سهلة وبسيطة. لازم تجربوه وترجعوا تقولولي في الكومنتات. وبثلاث مكونات وأهمها القهوة والجبنة الكريمي والشوكولاتة. معايا كوباية مية مغلية هحط عليها 3 معالق أو معلقتين ونص قهوة سريعة الذوبان. انا زي ما قلتلكوا هنعمله بطريقة اقتصادية وسهلة ومن غير تعقيدات. هقلبهم كويس قوي وهسيبهم على جنب لحد ما تبرد معايا خالص. انا عايزاها تبقى باردة تماما. تمام كده. ما تنسوش اللايك الجميل اللي زيكم وكومنتاتكم الحلوة وتشتركوا في القناة لو اول مرة تشوفوني، وما تنسوش تقولولي بتتابعوني من اي بلد. معايا بقى كريم شانتيه، ده البديل. تقريبا كوباية. الصينية اللي معايا هتاخد كوباية. انا معايا كريم شانتيه خام، ممكن تستخدموا اللي هو المحلى الاكياس مفيش مشاكل. حطيت عليه نص كوباية سكر، معلقة لبن بودر، ونص معلقة كريم باستري. تمام، دول اختياري، لو عندكم متاحين مفيش مشاكل. هحط عليها كوباية ونص مية او لبن او حليب. لازم اهم حاجة يبقى بارد او سقعان او متلج، يعني في قطع تلج زي ما انتوا شايفين. بنضربه لحد ما نوصل للقوام المتماسك. ومعايا جبنة كريمي، اي نوع جبنة. ممكن تحطوا قشطة لو انتوا حابين، مثلثات او مربعات، او اي جبنة متاحة عندكم، او ممكن قشطة كمان، او ممكن تحطوا قشطة وجبنة مفيش مشاكل. تمام كده. انا ضربتها بس عشان ما تخرصش معايا على الكريم شانتيه. اخدت منها معلقتين كده وضربتهم مع بعض وبقت كريمي خالص. تمام. وهضربهم كده، هاخدهم ضربتين مع بعض زي ما انتوا هتشوفوا لحد ما اوصل للقوام اللي هو الكريم شانتيه. وهحط كمان معلقة فانيليا بودر او سايلة عشان تديني طعم حلو وريحة حلوة كمان للكريمة، فرقت جدا في الطعم. هضربهم بالمضرب الكهربائي لحد ما القوام ينعم معايا خالص. هاخد من القهوة اللي احنا عملناها في الاول معلقتين 3 كده عشان تديني اللون وتدي طعم كمان. هو طبعا اصلا في الاصل ان هو بيتعمل بالبيض، فطبعا احنا اكيد مش هنعمله بالبيض، وبيتعمل بمكونات صعبة جدا وغالية جدا. فاحنا عملنا لكل حاجة بديل وطلع الطعم خرافة. معايا بسكوت، اي نوع بسكوت انتوا حابينه مفيش اي مشاكل. اي نوع بسكوت سادة تمام معاكم. معايا هنا القهوة بردت، واهم حاجة تبقى باردة ما تبقاش سخنة عشان البسكوت ما يتكسرش فيها ويدوب. وجبت صينية، اي صينية عندكم برضو. باخد كده من البسكوت وببدأ احطه في القهوة، يعني حاجة بسيطة كده، وبطلعه على طول زي ما انتوا شايفين بالظبط عشان ما يتكسرش منكم ويدوب معاكم. ممكن تعملوه طبقتين بسكوت لو البسكوت بتاعكم رقيق شوية. بجد طبقات من السعادة فظيع يا جماعة. لازم تجربوه ترجعوا تقولولي. لو انتوا جربتوه قبل كده قولولي عملتوه بنفس الطريقة ولا ليكوا طريقة تانية. هو طبعا منتشر كتير قوي اليومين دول على السوشيال ميديا عامة، بس بصراحة يستاهل الضجة لان طعمه خطير. الحمد لله كل اللي اكل منه عجبه. بألف هنا على اللي نصيب ياكل منه. وانا عايزاكم زي ما بقول لكم تجربوا على ضمانتي. هنا بقى هخلص الطبقة الاولانية. هو بصوا طبقات يعني زي ما انتوا عايزين بقى، وعلى حسب الصينية ما تاخد ارتفاعها قد ايه. تاخد مثلا 3 طبقات 4 طبقات، عايزين تعملوها طبقتين بس اللي يريحكم واللي انتوا عايزينه اعملوه. بألف هنا وربنا يحسن ما بين ايديكم وايدينا يا رب. اهم حاجة ان انا ما بسيبش فراغات، يعني لما بحس ان في فراغات لا بكسر مثلا من البسكوت وبحط حوالين الفراغات دي عشان مش عايزة اي فراغ بين البسكوتة والتانية. تمام كده. هخلص كل الطبقة الاولانية زي ما انتوا شايفين. تحفة. انا عامه انا ما بحبش القهوه، بس بصراحه خطيره عجبتني قوي. معايا طبعا الكريمه اللي احنا عملناها مع بعض الخطيره قوي، جميله جدا. تنفع للتشيز كيك اصلا. خطيره، جربوها تعجبكم. تدخل معاكم في كذا نوع من الحلويات مش ده بس. بدأت احط كده على البسكوت، بس خلي بالكم وانتوا بتفردوا ما تفردوش قوي عشان البسكوت ما يجيش معاكم ويتكسر. يعني انا بحط كمية حلوة قوي وبفردها بالراحة جدا زي ما انتوا شايفين. تمام كده. قولولي بقى رأيكم ايه، وبصوا هستنى رأيكم لما تجربوها وترجعوا تقولولي. هتقولولي يا ولاء خطيرة وتسلم ايديكي بجد.
تمام كده. متنسوش بقى اللايك الجميل. انا هسميه بقى تيراميسو الغلابة يعني، عشان هو اقتصادي قوي بالنسبة لمكوناته الاساسية، لان مكوناته الاساسية يعني عايزين قرض عشان نجيبها. ربنا يوسع عليكم وعلينا. زي ما انتم شايفين بدأت اعمل طبقات. انا اخدت طبقتين مني بسكوت وطبقتين من الكريمة. انتوا على حسب بقى الصينية بتاعتكم وعلى حسب ما تاخد معاكم. بس انا الصينية بتاعتي دي اخدت تقريبا كوباية كريم شانتيه. تمام كده. هخلص الطبقات زي ما انتوا شايفين، وبرضو زي ما بقول لكم اهم حاجة ان انتوا ما تسيبوش فراغات بين البسكوت والتاني. تمام. خلصت هنا طبقة البسكوت التانية، وهحط برضو طبقة الكريمة. زي ما قلت لكم انتوا ممكن تكتروا طبقات اكتر من كده، ممكن تحطوا 3 طبقات بسكوت و3 طبقات كريمة على حسب الصينية بتاعتكم، على حسب ما انتوا حابين. ممكن تعملوها كمان في كوبايات او كاسات، كل واحد ياخد الكوباية بتاعته، هتبقى خطيرة برضو، هتبقى تحفة جدا وشكلها تحفة، اصلا طعم خرافه يا جماعه. وطبعا احنا عايزين في الصيف ده حاجات بارده وحاجات ترطب على القلب عشان الحر اللي احنا فيه، فربنا يعيننا جميعا. هنضف بس الصينيه كده وهدخلها بقى التلاجة تسقع شويه. هي ما بتاخدش وقت يعني، مش محتاجه ان انتوا تبيتوها في التلاجة ولا حاجه، هي بس ممكن نص ساعه او ربع ساعه كمان وتطلع وتكملوها وتاكلوا منها على طول. معايا بقى كاكاو، انتوا ممكن تحطوا كاكاو خام، بس انا بصراحه حطيت كاكاو محلى لان الكاكاو الخام هيبقى مر شويه. لو انتوا بتحبوه مفيش اي مشاكل براحتكم، بس انا يعني مش هحبه بصراحه، احس ان في مراره كده فمش هحبه، فانا حطيت كاكاو محلى عادي. بصوا بقى الجمال والحلاوه والشياكه، خطير يا جماعه. طبعا بقى انتوا لو في ضيوف وجايين لكم مفيش اسرع من كده حاجه تعملوها، حاجه حلوه وحاجه شيك جدا، حاجه طعمها خرافه بجد. جربوها هتعجبكم قوي. انا قعدت اكل في الصينيه كده بالمعلقه بصراحه يعني. انا اكلت معاكم القطعه دي كده بكل شياكه واناقه، بس بعد كده اخدت بقى الصينيه وقعدت اكل. بصراحه كان خطير جدا جدا جدا. بصوا تحفه، جربوها مش هتندموا خالص. طبعا اللي بيحب القهوه بقى هيقع في غرامها. انا مش من عشاق القهوه خالص، بس بجد عجبتني، حاجه حلوه وسريعه كمان وبارده كده وتحبوا تاكلوها، وخفيفه مش تقيله. فبجد القطعه اصلا لوحدها غاليه جدا. وعملت معاكم الفيديو اللي فات او اللي قبله الترند اللي طلع جديد اللي هو الايس كوفي بالتيراميسو، كان برضو خطير. ارجعوا شوفوه او هسيبه لكم في اول كومنت، او هتلاقوه طلع على الشاشة من فوق. بجد كان تحفة قوي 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 بجد. الصينية اتاكلت الحمد لله. بألف هنا. هستنى رأيكم وهستنى تجربوا وترجعوا تقولولي، وما تنسوش اللايك الجميل اللي زيكم، كومنتاتكم الحلوة. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.